الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا ومرحبا بكم ضيوفي الأعزاء، وأسعد الله مساءكم بكل الخير والسعادة والفرح. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم. أسعدنا كثيرا وجودكم معنا في هذا الحفل الكريم، وكل التحية والتقدير لكم، وأهلا بكم. نرحب بكم جميعنا في حفلنا العظيم، فالنجوم تتلألأ برؤياكم، فنحن في قمة سعادتنا لوجودنا اليوم معنا. أهدي إليكم أجمل الورود الممزوج بمحبتي وتقديري، فشكرا لكم على حضوركم للحفل اليوم، وتشرفت كثيرا بوجودكم، وأهلا وسهلا بكم. تقدم الآن فضيلة الشيخ أحمد محمود الفرحاتي، فليتفضل مشكورا ومأجورا. आप हजरात दाद देंगे भाई, हर वक्त पर आपने दाद देंगे इंशाअल्लाह, बस से टूट जाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. ما شاء الله ما شاء الله. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا كلما دخل عليها
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد